De Black Café. ها جيب عند خونا التونسي لهنا. وش من لهجه انت؟ لاري هذه وش عيطوا لها لاري؟ هذه لاري مش سليم. ها نعم. ها خويا هنا قهوة عنده black and black. ها باب البحر من هنا. عجبني style تاعك bien، قهوة كافي الله يبارك. ها يا خويا عند خونا التونسي ده بيك Black Café. ها نشوفوا les prix تاعك باش نشوفوا la فيديو une idée كابوسان service propre الله يبارك. هكا حاجة نظيفة انا. ها خويا شغلنا والترحيب الله يبارك. هاي الجزيريه خويا جو لهنا بقوة لهنا. هاي عند خونا. نعم. قهوة المزاينه نتاعكم. شو الله يبارك. شوف هنا هاي la machine نظيفة كلشي نظيف. ها يا خويا هاي موجي سليم. هاي la Porte de France. هاي كاف. قهوة العياري خويا كولو. عندي صحيفي العياري هنايا محجوب. la famille العياري. هاي هي. ها ال gâteau petit déjeuner. باب البحر احنا. Porte de France. هذا مشد. وش اسمه الجامع هذا؟ مشد. وش اسمه؟ اسمه الزرايعية. جامع الزرايعية. جامع الزرايعية. غير من هنا. ها هاي القبة تاعو، هاي الدخلة تاعو منا. قهوة. Soyez la bienvenue en Tunisie. Ah, باب Porte de France. ها الله يبارك. مطعم الشعب. l'Algérie Tunisie. Drapeau كيف كيف. ها خويا prends café.